سالته. يلا. انا اشجع ريال مدريد بس مو متعصب. مثلي خلاص. لا احنا متفقين. إيه لا. متعصبه. متعصبه. وهم بزمن زيدان ورونالدو ولويس فيجو. اي هذا يعني جسد هنا الحب ريال مدريد. وكاتب اغنية يا جماعة برشلونة اللي اسمه عمار. ذكرتني فيها، غناها فناننا الحبيب نواس سموري، اوجه له التحية. يا جماعة برشلونة برشلونة ايش كثر شال، دسكتوا لا تحجونه، وينكم وين الريال؟ انتم مو قد السوالف واحنا حجيناكم بسرعة، شو عم نسيتوا ايش كثر بتشيناكم، يشهد التاريخ انه ويبقى اسمك عال عال، والله هاي الدنيا كلها ما تهز اسم الريال رغم الخسارات. عمار بعد. تحياتنا لعمار، تحياتنا لكل مشجعي برشلونة. يألف وما ننسى همين نجمتنا عندها.